السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الخيار والفلفل المخلل السريع. يعني لو ما عندكيش كده مخلل خالص في البيت ونفسك تعملي حاجه تحطيها في العشاء او في الغداء، تقدري تحضري المخلل ده في 4 5 ساعات هيكون متخلل وجاهز ومتظبط ومفيهوش ولا غلطه، كانك كده مخللاه بقاله 3 4 ايام. واهم حاجه كمان انه هيطلع معاكي مقرمش جدا وهيعيش معاكي زي ما انت عايزه. يعني ممكن البرطمان ده يقعد معاكي اسبوعين 3 ما يحصلوش اي حاجه. تقدري تحضريه الصبح كده بعد ما تخلصي فطارك، وعلى الغدا تحطي منه ان شاء الله هتلاقيه طعمه روعه. يلا بينا نسمي الله ونبدا على طول. جبت نص كيلو من الخيار البلدي، غسلته كويس وقطعته ترانشات بالشكل ده. وكمان كام قرن فلفل كده حوالي ربع كيلو، قطعته برضو حلقات بعد ما غسلته. وعليه بقى شويه اضافات كده بسيطه، 3 4 فصوص ثوم، ومعلقه كزبره ناشفه، معلقه هريسه شطه. هنقلب بقى كل المكونات بتاعتنا دي كويس قوي. وهنا هنحضر محلول التخليل، لتر من الميه، ولازم تكون ميه سخنه بتغلي. هحط عليها 4 معالق كبار ملح، وكمان معلقه صغيره سكر، ودي بقى سر القرمشه. هزود عليهم ربع كوبايه خل وعصير ليمونتين. هقلب كل المكونات دي كويس قوي مع بعض لحد ما اطمن ان الملح والسكر ابتدوا يدوبوا في الميه. هزود عليهم معلقه بابريكا، ودي علشان اللون. ولو بتحبي المخلل بتاعك حامي او حراق هتحطي شطه، لكن انا حطيت فلفل حامي وبارد عشان كده حطيت بابريكا بس. برطمان بقى نضيف هنعبي فيه كل الحاجات بتاعتنا، الخيار والفلفل بالمكونات والاضافات اللي احنا حطيناها. وبعد كده بالكبشه هنبتدي نحط من محلول الملح اللي احنا جهزناه. هغطي البرطمان كويس وهسيبه على جنب في المطبخ، مش هدخله التلاجة لحد بالليل. وده شكله بقى في نفس اليوم، يعني بعد 4 5 ساعات كده كان بالليل ابتديت طلعت منه على العشاء. عايزاكم كده تقارنوا اللون، شوفوا شكله عامل ازاي. خيار مخلل كأنك فعلا مخللاه بقالك اسبوع. شكله تحفة جدا، ريحته رهيبة فعلا، ناجح جدا مفيهوش ولا غلطة، مقرمش وريحته تحفة وحاجة كده تفتح النفس. بس اهم حاجه لما تيجي تسحبي منه تسحبي منه بمعلقه او بماسك، ما تحطيش ايدك فيه خالص علشان يعيش معاكي اطول وقت ممكن. وبس كده خلصنا وصفتنا، يا رب تكون عجبتكم. متنسوش ان عجبكم الفيديو لايك وشير وسبسكرايب للقناه. شكرا ليكم، اشوفكم على خير ان شاء الله في وصفات احلى. سلام عليكم.